ندير واحد اكزومبل. ناخدو واحد نابض اللي هي لواحد لابارتي كنسميوها ام. طبعا هاد لابارتيكل راها سومي لتروا فورس، واحد لا فورس نتاع الرياكسيون، واحد لا فورس نتاع لو بوان، واحد لا فورس تاع الطونسيون نتاع لو غوسور. يعني السيستم تاعي هنا هو لا بارتيكل لو بوان ام، هذا هو السيستم تاعي. دونك اول حاجه خصني نديرها هو نجبد لي فورس ابليكي على هذه. قلنا لا فورس توتال نتاع هي تي زائد طبعا هذه فيكتور زائد ار زائد بي. الوغ لا بويسونس نتاعي فيرتويال تاع اف تساوي لا بويسونس فيرتيال، حيتاش لا بويسونس نتاع لي فورس هي لا سوم تاع لا بويسونس دي فورس، زائد لا بويسونس فيرتويال نتاع ار زائد لا بويسونس فيرتيال نتاع بي. هاد اطوال كتبيني الفيرتيال. دونك نحسب وحده وحده. نبديو اولا بلا بويسونس فيرتويال نتاع ار. شنو تساوي لنا؟ تساوي لنا شنو؟ اتونسيون، تساوي لنا لا فورس مضروبة في لا فيتيز. قلنا قبيله بلي لا بويسونس فيرتيال نتاعي هي لا فورس مضروبة في لا فيتيز. هنا لا فيتيز اللي ناخدو هو لا فيتيز فيرتيال تاع لو بوان ام. طبعا هنايا او ام هي اكس اي لا ديريكسيون ان سول ديمونسيون، يعني لا فيتيز نتاعي هو اكس بوان اي. دونك ديجا السيستم هنا ما كيعتمدش على الزمن. دونك في ام ايطوال هي شنو؟ ار راها سويفون جي، هذا جي هادي اي. دونك ار راها واحد لا نورم تاعها سويفون جي. سكالير ام راها نسميها اكس بوان ايطوال فوا اي. دونك كنلاحظ هاد لو برودوي هذا شحال كيساوي زيرو، لان جي مودية على اي. ها لا بويسونس الاولى مشات لي الزيرو، يعني هاد لو تيرم مغاديش نحتاجو. نمشيو نحسبو لا بويسونس الزوجة. بي ايطوال نتاع بي شنو تساوي لنا ام جي، هادو لو بوا ديالها. ام جي طبعا راها هاوده، يعني ام جي سويفون موان جي سكالير اكس بوان اي. طبعا هنايا واحد الحاجه ما ذكرناهاش هي الدوغري د ليبرتي و لي كوردوني جينيراليزي. عندنا هنايا لو بوان ام كدير وان سول موفمون سويفون لا ديريكسيون اكس، يعني عندي كي وحده اللي هي كي واحد تساوي اكس. لهذا هاد كي بوان ايطوال راه هي كي اي بوان ايطوال اللي ذكرناها قبيله في التمرين القبل. هنايا في هاد ليكسبريسيون هاد كي اي بوان ايطوال هي هاد اكس بوان ايطوال. نكملو. واخا هنايا حتى نفس الشيء جي في اي غادي تساوي زيرو حداشر عموديين. دونك بقاتنا لا فورس التالية هي تي، لا فورس دو روسور نتاع لو رابيل دو روسور اللي كتساوي موان كا اكس سويفون اي سكالير اكس بوان ايطوال سويفون اي. دونك هادي مغاديش تساوي زيرو، الور تبقى لي موان كا اكس بوان ايطوال. هادي هي بي هادشي اللي بقات لي. دونك انا واشنو الغرض نتاعي من هاد ليكزومبل؟ الغرض نتاعي من هاد ليكزومبل هو نحسب لينيرجي بوتونسيال. هذا هو الغرض نتاعي من هاد ليكزومبل باش تعرفوا فين باغي نوصلوا. دونك واشنو كنعرف انا؟ هذه طريقه. كنعرف بلي طريقه اخرى انه عندي لا بويسونس فيرتيال شنو تساوي؟ لا بويسونس فيرتيال تاع لي فورس تساوي كيو اي في كيو اي بوان ايطوال لا سوم. مادام عندي غير ان ديمونسيون يعني يكون عندي غير كيو اكس في كيو اللي هي اكس بوان
ايطوال. دونك هاد كيو اكس شنو هي؟ كيو اكس هنايا هي لا فورس اللي عندي بوحدها. شكون هي؟ كيو اكس تساوي، دونك شنو لقيت بي ايطوال هنايا شنو كتساوي؟ كتساوي موان كا اكس، وندير المقارنة. شنو عندي؟ اكس بوان ايطوال تبقى لي موان كا اكس، هذه هي كيو اكس. كيو اكس نتاعي هي موان كا اكس. دونك هذه طريقة باش نحدد بها كيو اكس. كاينة الطريقة الزوجة قلنا هي نديريفيو بالنسبة ل اكس لينيرجي بوتونسيال. دونك عندي هذه طريقة عامة، عندي نحسب لي بويسونس فيرتيال، نخدم هاد العلاقة بويسونس تاع لي فورس فيرتيال تساوي لا فورس فوالا فيتاز فيرتيال برودوي سكالير. نحسب لا بويسونس، من نلقاها شنو تساوي نجي نحسب بهاد الطريقة عاود تاني ونشوف. بحال هداك الشي اللي مضروب في كي اي بوان ايطوال هو كي اي. في هاد الحالة عندنا موان كا اكس هي كي اكس هي موان كا اكس ولقيناها. دونك هنايا من كنعرف بلي انا كا اي كتساوي الديريفي تاع او بي بارابور كيو اي. هنايا عندي ان سول ديمونسيون كيو اي هي اكس، تكافئ ان هاد كا اكس تساوي ديريفي تاع او بي سيغ اكس مع لو موا. وبما ان السيستم راه ان سول ديمونسيون، يعني شنو عندي؟ يعني عندي ديريفي دو او بي سيغ اكس يساوي دي دو او بي سيغ دي دو اكس. ديفيرونسيال بارسيال يساوي ديفيرونسيال ابسولي، على حقاش او بي راه ان فونكسيون او بي راه في اكس واحد، يعني عندي ان سول ديمونسيون. دونك اشنو غادي نلقى؟ عندي كا اكس قلنا كتساوي موان ديريفي دو او بي بارابور اكس اللي غتساوي موان دي دو او بي سيغ دي دو اكس. وقلنا هادي كتساوي موان كا في اكس تساوي موان دي دو او بي سيغ دي دو اكس. دونك دي دو او بي تساوي كا اكس في دي دو اكس ناقص مشات مع ناقص نانتيغري او بي تساوي موان تساوي كا اكس سيغ دو او كاري زائد واحد الكونستونت تاع لانتيغراسيون اكس، لانتيغراسيون تاعي اكس او كاري. دونك شنو كتلاحظ؟ هاد لا كونستونت نقدر ناخدها زيرو بشرط انه نقول ا اكس ايكالا زيرو، عندنا او بي تساوي زيرو، تكافئ ان الكونستونت تساوي زيرو. الور نقدر ناخد او بي تساوي غي كا اكس او كاري سيغ دو. وهذه هي انرجي بوتونسيال ديال دون اوسكيلاتور هارمونيك. يعني هادي الرسور ديما ملي تشوف رسور هذا هو الانرجي بوتونسيال نتاعو. دونك هاد لا ميثود اللي درناها جديده مكناتنا من اننا نحسبوا الانرجي بوتونسيال نتاع واحد لاسكيلاتور. داكور، هذا هو لانتيغي نتاع هاد لا ميثود. بوي غادي نشوفوا ليكزامبل نفس الخدمه نديروها، لكن نشوفوا ليكزامبل غادي ليكزامبل جوج ليكزامبل دو، حيتاش بلي زيكزامبل كنقدروا نفهموا مزيان. اكزامبل جوج، هنا في هاد ليكزامبل جوج غادي ندرسوا الحركه نتاع نتاع كي نسميوها البوندول. عندي هادي البوندول نتاعي نسقى فيها هاد لاماس نسميها ام، عندها لا لونغور ال، هذا نسميلو اكس، هذا نسميلو إيكغيك، هادي زيرو طبعا. هاد الزاوية نسميها تيتا. الور شحال نتاع القوى اللي خاضعة لهم هاد لاماس؟ طبعا عندي واحد القوة هنايا نتاع تي نتاع الخيط، وعندي واحد القوة هنايا نتاع الوزن بي. دونك نكمل الخدمة نتاعي. واش عندي؟ اول حاجة نجبدها هنايا هو لا دوغري د ليبرتي. هنايا كنلاحظ بلي هاد لا بارتيكل راه غير في لو بلون، لا بارتيكل appartient à le plan
إكس أو إيكغيك، تستلزم أن زد نتاعها يساوي زيرو. هادي بخومييغ ليزون كي دايرة أولونوم، حيتاش فونكسيونغي في لي كوردوني جينيراليزي. هادي ليزون أولونوم الأولى. ليزون أولونوم الزوجة اللي غادي نجبدها هو أنه عندي إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري تساوي إل أو كاري، لأن هاد الطول هذا كيما قلت لكم ديك المرة ديما راه كونستونت. هادي ليزون حتى هي ليزون أولونوم، يعني نومبر نتاع دوغري د ليبرتي، نومبر دو دوغري دو ليبرتي إيكال شحال يساوي؟ عندي في اون جينيرال 3 حيتاش بوان ماشي سوليد، ولكن بما انه عندي واحد ليزون الاولى و ليزون الزوجة، جوج ليزون ندير 3 ناقص جوج اللي تساوي 1. دونك هنايا نختارو حنايا هاد، يعني هاد كيو اي تساوي كيو واحد تساوي، نختارو واش نخدمو بإكس و إيكغيك ولا نخدمو بتيتا، حيتاش هنايا تيتا راها فاريا. حنا من الافضل هنا في هاد الحالة هادي تاخد كيو واحد هي تيتا، صافي. هذا هي لو كوردوني جينيراليزي الوحيد اللي عندنا. دونك خدينا كي واحد هي تيتا. الو من بعدا واش نمشيو نديرو كيما العادة نحسبو لي بويسونس فيرتيال تاعنا. قلنا كي تساوي تيتا ونكملو الحساب نتاعنا. وشنو عندنا لا بويسونس فيرتيال نحسبوها. البارتيكل قلنا راه سومي لدو فورس، يعني لا بويسونس فيرتيال هي لا بويسونس نتاع تي تاع الخيط زائد لا بويسونس نتاع لو بوا. الور تي هي طبعا غادي ناخدو هنايا، ناخدو هادي راه هي او تيتا، ناخدو هادي هي او ار لا باس. دونك تي راه سويفون موان او ار، يعني هي واحد تي في او ار مع لو موا مضروبة في لا فيتاز. لا فيتاز هنا شنو عندنا؟ لا فيتاز عندنا لو بوان او ام كتحرك، يعني او ام كتكتب على شكل ال او ار. دونك لا فيتاز نتاعي كيساوي ال كونستونت نديري في او ار تعطيني تيتا بوان او تيتا. دونك لا فيتاز فيرتيال قلنا في كتساوي ار ال تيتا بوان او تيتا. لا فيتاز فيرتيال هاد تيتا بوان ندير لها ايطوال، يعني تبقى لي ال تيتا بوان ايطوال او تيتا. شحال تبقى لي؟ موان تي ال تيتا بوان ايطوال او ار مع او تيتا راهم بيربونديكولار، يعني يساوي زيرو، يعني هادشي يمشي لزيرو. يعني لا بويسونس نتاع اف نتاع تي اللي حسبناها الاولى هذه هي لا بويسونس نتاع تي، نحسبوها الاولى هذه تساوي زيرو، يعني بقات لنا غير لا بويسونس تاع لو بوا ديالها اللي هو ام جي. جي طبعا راها سويفون موان جي، راها سويفون موان نتاع لا بويسونس تاع لا ديريكسيون تاع بي راه سويفون موان جي. دونك موان جي برودوي سكالير مع لا فيتاز اللي هو ال تيتا بوان ايطوال او تيتا. طبعا جي راها هكا، وهذه هي او ار، هذه هي او تيتا. دونك هذه جي، الا كانت هذه تيتا هذه غادي تكون تيتا. الور هذه جي، ننسى هاد الموا، الزاوية ما بين البرودوي سكالير ما بين هاد جوج يعطينا كوس تيتا، يعني موان ام جي ال تيتا بوان ايطوال كوس تيتا. هادي هي بي ايطوال نتاع بي. دونك وحنايا وشنو عندنا لا غولاسيون الزوجة انه كتقولنا بي ايطوال نتاع لي فورس تساوي لا سوم تاع اي سور كيو اي في كيو اي بوان ايطوال. هاد الحالة عندنا الدوغري د ليبرتي غير واحد، هاد لا سوم كيمشي تبقى لي غير كيو تيتا في تيتا بوان ايطوال.
دونك نشوف هاد كي تيتا شنو هي هنا. ها تيتا بوان ايطوال ها هي، هداك الشي اللي بقى هو كي تيتا. دونك كي تيتا تساوي موان ام جي ال في كوس تيتا. هذا هو هذا هو التعبير نتاع كي تيتا لا فورس جينيراليزي.